السلام عليكم زبائننا الكرام، وصول جديدة من جهاز الاوبو الياباني الاصل البالة. مواصفات الجهاز ضد الماء، ضد الكسر. يحمل الجهاز double SIM card و RAM، ذاكرة 16 جيجا عشوائية 3. يستخدم الجهاز لبرامج التواصل الاجتماعي، برامج التدريس الالكتروني، وعلما الجهاز يدعم لعبة البوبجي. احنا راح نسوي لكم تجربة شلون الجهاز ضد الكسر. راح نحاول نكسر الجهاز بالجوز. هنا كسرنا الجوزات، شوف كسرنا الجوزات والجهاز بعده. هنا راح نسوي تجربة ما ضد الماء. هاي الجهاز هنا okay شغال 100%. تجيكم هدايا ويا الجهاز، سماعة السوني الأصلية اليابانية، شاحنة زائد حافظة. هاي حافظات نسائية، هاي حافظات رجالية. كل هذا وبسعر 65,000 دينار، توصيل جميع المحافظات 5000 دينار.